أهلا وسهلا مرحبا بكم اليوم إن شاء الله باش نشوفوا إبيزود جديدة خاصة بالليزابليكاسيون لينيير. ليزابليكاسيون لينيير en fait واللي tout ce qui est espace vectoriel. اش معناها espace vectoriel، اش معناها application linéaire، شنو هو لو نويو دو اف اللي تبدا اف بتين application linéaire ساعة وقتاش كيفاش نعرفوا اللي هي application linéaire اف. شنو هو النويو نتاعها، شنو هو ليماج، شنو هو كومون مونطري اف ايتين بيجيكسيون. هذا كله ان شاء الله باش نشوفوه اليوم. مي قبل هذا الكل خلينا نحطهم دون لو بان. اش معناتها الساعه اسباس فيكتوريال؟ اسباس فيكتوريال الساعه كلمه فيكتوريال جايه من فيكت، يعني سيتادير ثم فيكتور. فهمت؟ بون قريناها قبل لي فيكتور نرمزوا لهم كيف هكا، باغ اكزومبل يو هذايا سي ان فيكتور ولا في سي ان فيكتور. En fait, les vecteurs هو كي سي ان اسباس سوا ديزون ان اسباس سميناه او هذايا فيه ان انسومبل ولا لي زيليمون دي فيكتور كلهم موجودين لهنا فوالا. وعندنا ان اسباس اخر سميوه كيو ولا كا فوالا. كا هو ce sont des scalaires. اش معناتها scalaire؟ c'est-à-dire des réels qui appartenant à R. هذوما tout ce qui est réel appartenant à R. هذا يتسمى c'est un corps commutatif. اش معناه؟ باهي. les propriétés ça قبل كل شيء les propriétés على les vecteurs شنو هما؟ نجمو on peut l'association. C'est une associativité. Par exemple, نجمو un vecteur U plus le vecteur V. هذه اللوا الأولاني هو اللوا de somme. وفما زاد نجمو ثم لوا آخر تسمى لوا de produit اللي هو نجم أنا نضرب par exemple un scalaire par exemple لوا fois vecteur par exemple le V 3 vecteur V. هذا ما يعطيني un vecteur آخر soi-disant سميناه W. وهذا زاد كيف ينجم يعطيني ان سوم ولا لو ريزولتا نتاعو سي فيكتور زاد نسميوه مثلا دبل. داكوردو. هذا جينيرالمون شنو كونسونطوندون باغ ان اسباس فيكتوريال او و كا و انسي دو سويت. باهي وسكالير و انسي دو سويت. باهي ديفينيسيون شنو هي الديفينيسيون؟ يقول لك ان ابليكاسيون لينيير دو او دون اف هي l'application. Donc, f de E, f de E vers f, tel que pour tout vecteur U et V, U, donc je donne E, U et V, et tout scalaire lambda, un scalaire appartenant à R, appartenant à K, c'est un corps commutatif. Donc, la propriété l'oula, f de U plus V, avec deux vecteurs, doit être égal à f de U plus f de V. Voilà. والpropriété الثانية كون f de lambda U égale à lambda f de U. هذه الpropriété الثانية. فما d'autres propriétés. فما اللي يقول لك زاد pour montrer que f est une application linéaire لازمك تحسب ال f de 0 doit être égal à 0. Donc راك كي تلقاها كيف هناك égal à 0 donc c'est une application linéaire. فما زاد يقول لك f de moins v ou moins u par exemple, f de moins i doit être égal à moins f de u, moins f de u. Mais ثم بروفيت يشرطوا عليك القاعدة. مثلا يعطيك القاعدة هذه يقول لك لازمك تخدمها بالقاعدة هذه. باهي. دونك البلان تاعنا ان شاء الله اليوم كيفاش باش يكون؟ اول حاجة il faut montrer comment f est une application linéaire. شنو يلزمني نعمل، شنو هما ليتاب اللي نعملها من بعد نتاكد انه f est une application linéaire والا لا. تنجم تكون f c'est pas une application linéaire. ثاني حاجه les plus grands axes في البارتي هذه هي comment montrer f est une application linéaire et comment montrer f est une bijection والا f est bijective. واضح؟ باهي. في البارتي الثانيه هذه باش نشوفوا la notion du noyau de f ou le cœur de f ou la notion de l'image de f ou شنو الرون de f، شنو العلاقة ما بيناتهم هذوما ثلاثة. donc من بعد نجمو est-ce qu'on peut déduire que f est une bijection ou non. باهي. أول حاجة القاعدة الهامة يقول لك pour que f est bijective il faut que f doit être surjective et injective. شنو هي انجكتيف، شنو هي سيرجكتيف؟ ان شاء الله تو نشوفوها tout de suite.
باهي. ما قبل هذا الكل حبيت نعمل لكم ان اكزامبل بالنسبه للبارتي الاولى كومون مونطري اف ايت ان ابليكاسيون لينيير. خذينا اكزامبل، احسن حاجه انك باش تفهم كور ولا حاجه يلزمك تاخذ اكزامبل تفهم به. باهي. عندنا بار اكزامبل هنا قال لي سوا اف سي فونكسيون دو ار 2 في ار 2. شنو هي ار 2 في ار 2؟ يعني فيه دو فاريابل. هذه ار 2 الاولى لي فاريابل قداش عندي من فاريابل، سوا ديزون كان جات لهنا اف 3 دونك لازم تلقاو اكس y زد. باهي. وتوصل R2 باش توصل دو فونكسيون. فوالا هاي فونكسيون هذه الثانية. واضح؟ باهي. نجم تكون لهنا اف اكبر مثلا هنا 3 وهنا 2، سيتادير يبداو 3 فاريابل ويوصلوا دو فونكسيون كهو. ديما نقول انا كيما اللواج تبدا تعبي 9 ينجموا يوصلوا المحطة، كيما ينجموا يوصلوا 9، كيما ينجموا يوصلوا 6، كيما ينجموا يوصلوا 7، كيما ينجموا يوصلوا 1، كيما ينجم يوصل كان شيفور برك، على خاطر ينجم في الطريق يهبط واحد. فهمتني؟ دونك باهي نشوفوا ان شاء الله l'exercice هذا. دونك montrer que f est une application linéaire. Alors maintenant pour appuyer sur pause, cherchez bien cet exercice, puis seulement après avoir bien cherché, regardez la correction. Alors باهي. قلنا pour montrer que f est une application linéaire. باهي. ثم ديتاي صغير باش تعملوا باش تثبت اللي هي لينيير ولا مش لينيير. ان فيت ليكزرسيس هذايا انا نبهت في ايتيديون كيفاش ما يفاليديش في اكزامان، نبهت بالحق في ايتيديون كيفاش ما يجاوبش جاوب عليه. والله العظيم اعطيه العطار ماهوش قاري، يمكن قاري للسادسه ابتدائي، اعطيه القاعده يطبقه ويحل وياخذ عليه النوت. الاكزرسيس هذا ديما يجي في ليزيكزامان ويجي autour de 5 points 6 points مرات حتى 7 points. انا نبهت في ايتيديون الحقيقه كيفاش هذا ما نجم نجاوب عليه. باهي. اول حاجه شنو عندي؟ دونك انا عندي الفونكسيون كما قلنا بكري تنجم هنا تكون 3 3 3 2 4 3 4 4 4 2 4 1 نجم. فهمت؟ دونك ديما الار الاولى هذيك لو نومبر دي فاريابل قداش عندي من فاريابل، والار 2 هنا قداش عندي من ايكواسيون. واضح ولا فونكسيون؟ باهي. Donc, أول حاجة pour montrer que f est une application linéaire tu dois supposer السطر هذا. فهمتني؟ السطر هذا شنو فيه السطر هذا؟ أول حاجة هذه نقول supposons que ولا soit ولا pour que un vecteur u égale xy appartenant bien sûr à R2. tout dépend انت قداش عندك من فاريابل. هنا كان جاو 3 نقولوا u égale xyz appartenant R3. كان جاو 4 x تولي هنا u égale xyzw appartenant R4. فهمنا فيها الاول. الثاني a u بريم. u بريم هو كيما نقولوا احنا خوه، هذا خوه u بريم. دونك باش تكون عنده x بريم y بريم. زاد كيف كيف كانوا 3 يكونوا 3، كانوا 4 يكونوا 4، كانوا 2 عندنا 2 دو فاريابل ابارتنون زاد ار 2. هذه هي السيبوزيسيون الاولانيه. اي نختار سكالير، نجم يكون لامدا 1 لامدا 2 لامدا اي الفا، الفا اي بيتا، بيتا 1 بيتا 2 ا اي بي انسي. هم يكونوا دي سكالير قرام ابارتنون ا كا ولا ار. داكور؟ به كيفاش هذوما كيفاش نختار؟ اسكو يعني نجم نختار واحد برك ولا اثنين ولا ثلاثة؟ فوالا تو ديبون قداش عندك من فونكسيون لهنا. واضح؟ قداش عندك من بليتو قداش عندك من فاريابل، سامحوني قداش عندك من فاريابل. واضح؟ به en fait pour que f est linéaire il fallait que نحط القاعدة. هاي القاعدة هي بدا هذه، هي بدا هذه، هي بدا هذه. واضح؟ دونك شو نقول؟ نقول f est linéaire si seulement si que f de lambda 1 u plus f de lambda 2 u prime doit être égal à lambda 1 f de u plus lambda 2 f de u prime.
والله شنو الفرق بين بيناتهم هذوما؟ ريت الفرق وين؟ انه اللامدا هنا فزت ديفلوبيتو على الفونكسيون الداخل باش ننشروا الداخل على كل بارتي من الفونكسيون، على كل فاريابل سوا ديزون. بلوس كيف هذايا ما سوبوزيت زاد كيف لهنا خرجته لبرا، تقولش عليه خرجته اون فاكتور برا. كان الليغاليتي هذه صحيحه دونك راهي لينيير. يعني ايش معناه؟ يعني راني باش نبدا منه، ولو كان وصلت لهنا دونك راني ثبتها اللي هي لينيير. كان بديت من هنا انا وما ثبتش دونك راهي ماهيش لينيير. واضح؟ باهي. شنو ما مسيو لي فونكسيون ولا لي زاستيس باغ اكزومبل تعرفها من الاول اللي هي مش لينيير؟ مثلا نعطيك باغ اكزومبل، مش باش نعطيك الكل، اما مثلا كان جاتك هكا باغ اكزومبل عندي R2 فير R2 باغ اكزومبل R2 فير R2، عندك بطبيعة الحال هنا دو فاريابل اللي هما x و y، ولهنا اسوسي ا باغ اكزومبل لهنا الاولى x بلس y فيرغول x بلس 2. فوالا لهنا لابليكاسيون هذه ني با لينيير. علاش؟ خاطر لهنا ما عنديش الفاريابل الثاني. دونك انا كي باش نديفلوبي مثلا اللامدا 2 لهنا سكالير مانيش باش نديفلوبيها على فاريابل، دونك القاعدة باش تختل هنا، ما عادش باش نلقاوها هي بيدها، مانيش باش نلقاوها هي بيدها. كان تحب تجربوها هي. فما دوتر زاد استيس الحقيقة جو كروا زاد فما كي تبدا مانيش مثبت بالضبط اما نسيت الحقيقة. كي يبدا باغ اكزومبل اكس جريج مثلا هنا واحدة أخرى اسوسي لحاجة أخرى مثلا فونكسيون أخرى اكس فوا جريج بلس ما عرفش دو حاجة كيف هكا فيرغول اكس y مثلا، حتى هذه ني با لينيير. داكوردو. باهي. انا نتذكروا انه كي يبدا بلوس كونستون ماهيش لينيير، وكي يبدا فما برودوي دو فاريابل زاد ماهيش لينيير. باهي. هاي سيدي نبداو على بركة الله نديفلوبيو البارتي هذه. اش معناتها اف دو لامدا يو لامدا 1 فوا يو؟ دونك باش نضرب انا اللامدا 1 هذا باش نديفلوبيه على الاي على الاكس وعلى الجريك، سيتادير باش نديفلوبي اللامدا 1 على البارتي هذه وعلى البارتي هذه. دونك اي سيدي اش باش نعمل؟ عندي من الاول 2 اكس موان جريك، دونك باش نديفلوبي عليها انا لامدا 1 باش نعمل 2 لامدا 1 فوا اكس موان لامدا 1 فوا جريك. باهي. هذه هي البارتي الاولى. كيف هاي لهنا زاد ديفلوبيت لامدا 1 على الاكس بلس y يعني على البارتي هذه. باهي. بيناتها ماك الفيرجول ديما نستحفظوا عليه الفيرجول. وزاد عندي انا اف دو لامدا 2 فوا اي بريم، زاد يلزمني اللامدا 2 زاد نديفلوبيها على اي بريم. قول قايل منين باش نجيبها انا الاي بريم؟ الاي بريم قلنا سيبوزينا اللي هو اكس بريم غير بريم، سيتادير هنا باش تولي بلغه اخرى. يعني راهو الاي بريم سوا ديزون اللي هذه سي اي U égale U égale à 2x moins y, virgule x plus y. Donc, U prime à quoi égale, monsieur? U prime هي égale 2x prime moins y prime, virgule x prime plus y prime. واضح؟ فوالا. C'est-à-dire هنا باش ديفلوبي لامدا 2 على هيك. فوالا اش عملنا 2 لامدا 2 x prime moins lambda 2 y prime, virgule lambda 2 x prime plus lambda 2 y prime. مريت. توا اش باش تعمل هنا في الليتاب هذه؟ باش تخرج اللامدا 1 واللامدا 2 كون فاكتور. لامدا 1 باش تخرجها اون فاكتور واللامدا 2 باش تخرجها اون فاكتور، وتشوف اسك رجعت للفونكسيون الاصلانيه ولا. دونك خرجت انا اللامدا 1 لهنا، وين نلقى لامدا 1 نخرجه اون فاكتور ونكتب اللي بجنبه. دونك اللامدا 1 هنا فاكتور شنو؟ عندي 2 اكس موان غريك، وعندي لهنا كيف زاد خرجت اللامدا 1 فاكتور الاكس بلس غريك. صح ولا هنا زاد كيف باش نخرج اللامدا 2 ان فاكتور. دونك 2 اكس بريم موان غريك بريم اهو، وهنا باش نخرج زاد اللامدا 2 اكس بريم بلس غريك بريم. جيت نشوف نلقى اللي هذه هي لامدا 1 فوا يو بلوتو اف دو يو
وهذه f de e près